باقي بنادم تيسول على اكسيلسيور. حلمة مورا حلمة، تسنى نتفكر بعدا. صدمة ورا صدمة، نتسطا في القبر غدا. قامة ورا قامة، نتسمى ذكر. زعما زعما ورا زعما، ضرب سمطة وطحن قردة. شاد بطة بغيت هشرنا، جيب الرينغ. فاهم بخير. المهم هاد la vidéo هذا ما صراحة ما بغيت نقول لا support، ما بغيت ندخل فيه لا هادي لا هادي، من غير انه بغيت نكون اهم حاجة فيه هو ان المورفو صراحة ما كيهموش اصلا حتى الدقائق بقد ما كيهمو صراحة الموضوع ديال المورفين. وهذا ال plan غادي يعجب المرافن بزاف بزاف بزاف، و plan ناضي. مورفين عرفتي اصاحبي راه من فوقاش ما بان اصاحبي، راه من بولفار، من البولفار ما عاود شفناه صاحبي، هو top د المزيكا. وانا بالنسبة لي مورفو احسن rappeur، كل واحد عنده توجه ديالو الخاص. ومن انا راه كنعرف مورفو صاحبي، راك فوقاش كنت سمعت المورفو هلكتو صاحبي، ماشي la drogue واقيلا بالنسبة ليا. بابريكا، كوستا ياواتا، الام سي، لا المورفي، المورفينيات روينه صاحبي وحق الله. هو دابا مش فريا تبع شي rappeur اللي ما مسوقش ولا ما عطيش لشي حاجة اهمية، وهاد ال plan هو اللي خلى الدراري جر عند ال public بزاف ويتعلقوا به، هو وعنده واحد الشخصية في شكل. المهم حنا بغينا نهضروا على ال plan en général اكثر من اللي نهضروا عليه. وكما عارفين اليوم طلع في ال live مع نيسو، live انستغرام، وكاينين 3 ديال الاخبار واقيلا ولا 4. المهم من بين هاد الاخبار هادي ان 2024 زايدين، كما راه هضرت على 2024 واحد المرة بالنسبة لي عطيت عليها لمحه. انا عندي صراحة 2024 عامرة شوية، ماشي عامرة، هي فيها شي احداث زوينين وهادي وهادي. المهم غيتحط من بين انه غيتحط جوكر من احسن الجوكر في 2000 ديال يتحط في اكتوبر. الرجل شي بلانات personnel، اضافه الى هو عاوتاني المورفين قال لك غادي يحط البوم جديد. المهم حنا في الاول ملي سمعنا الالبوم وهادي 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 وعلى الغبرة هادي وهادي، وقلت انايا راه غادي تحط اكسيلسيور، وزعما راه صافي مورفين غادي يحطها يقفلها مع الربعينيه. راه دابا في 23، هاد المورفين 39 عام، 2024 غادي يريقل 40، وقلت راه منا غادي زعما يدير منا اكسيلسيور. ولكن صراحة هو كنهضر على شي بلانات، هضر بان اكسيلسيور ما غاديش يتحط باعتباره زعما هو البوم كيتطبخ على نار مهيله، وغادي تكون شي حاجة مفرقعه، ومازال غادي يحمس ال public، ومازال غادي يشعل النار في ال public، وخالي الناس كتسنى في داك اكسيلسيور. عجب من الله داك عجب الله فوقاش غادي يتحط، خافوا ولا يمشي يورثو يكتبوا في الورث الكنزه ولا قيس يحطوا لينا ولا يخليوه يحطوا الجيل اللي جاي يبقى تسنى عاوتاني، خصوصا لا مشاو طلعوا حتى هما ديال ديك بلاتي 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 مشى اكسيلسيور ما يتحط، يديروا بحال داك الفيلم اللي كتبان ليه دابا راه خصها دوز عليه 100 عام عاد يتحط، هاكا حتى اكسيلسيور غتكون عنده نفس الفكرة. وكفكره فراه فين غابر المورفين ولا مهدي، فراه تلاقاو به الدراري وسولوه زعما قالوا ليه زعما راه فين غبرتي هاد المدة كاملة، قال لهم راه مشطون مع الخدمة وهادي صافي ومداي هو مع حياته الشخصية، وانه ما كيتكونيكطاش وكذا. هو عنده قال لك قال بعدا نيسيو عنده واحد التليفون بحال عنده تليفون عظم ما كيشوفش فيه حتى شي لعبه، وقال لك هو اصلا مؤخرا قريب هربوني وحق الله، قريب كان باغي يشوف شي فيلم، قريب غادي كان باغي يشوف شي فيلم ويضرب في التليفون ديالو ويضرب في الحياة ديالك، ما حياة ما تلعبها هادي. المهم كما عارفين في ال live فتحوا زعما على كانوا كيهضروا على الالبوم وكذا، حنا اهم نقطة عندنا هي مورفين، وقال الالبوم راه غادي يتحط في 2024 في 2024. ولكن انا الصراحة المورفو ك rappeur، وبحكم انني عارفو الصافي ما يديرش عاوتاني القالب ويقول لهم كيما دار في 3 points، يقول لهم انا كذاب صافي 2020 خاوي. اودي ماشي 3 points داك كيل، انا كنقول له 3 points حيت بجوجهم كانوا clash ال classe اي. يقول لهم عاوتاني انا كذاب صافي 2024 خاوي، عاوتاني يطبق عليهم حتى دابا. ولكن صراحة نتسناو، الصراحة راه حنا توحشناه وداك style ديالو ناضي، كيمزك وعنده الكلام كلام واعر مطروز موزون كما كيقولوا. وكما قال هو راه كاع اللي كيقول زعما راه يدير بحال المورفين ولا شي حاجة راه غلط، راه قالها هو. قال كاين اللي كيتخيل يحط بحالو راه غلطو، كاين اللي غلطو قالوا ميسي جديد هو لوكا مودريتش. وهذا ما كان كخلاصه لهذا الشيء. فاذا في هذا ال live كنخلصوا ان اكسيلسيور ما غاديش تحط، مازال بعيد بعيد كما كتعرفوا. واضافه الى كان البوم في 2024 à part اكسيلسيور، ومورفو راه مدهي في الخدمة ديالو وكذا. وعلاش ما كيحلش؟ انه قال لك بحال اللي عندوش التليفون عظم وما عندوش مع السوشيال ميديا، هو عنده عقلو في شكل، ما عندوش مع التخربيق وكذا، وهادي عالم ديالو بوحدو. فنتسناو تكون شي حاجة في 2024. وكخلاصه شكرا بزاف للناس اللي غوتنا على مهدي وذكروا بعدا فكروا فيقوا، واللي هادشي كامل شفناه في هادشي اللي قلناه شفناه في هاد ال live هذا اللي هو هذا. باقي بنادم تيسول على اكسيلسيور، ما كاين لا اكسيلسيور لكم العام الجاي. قبل بغيت تلاح projet عام اكسيلسيور، نقول لهم انا projet début ديال 2024، البوم 12 disques. عندي فايت قايله واقيلا. فايت قايله واقيلا. عاود لهم وماشي ها. ماشي اكسيلسيور. لا، ماشي اكسلسيور. صافي. زعما اكسلسيور راه عارفينو دابا، هاد اللعيبة بحال راه صافي، هذا البوم حتى هو ديال المورفين ويكون حتى هو البوم. بتكون فيه 20 track. لا لا. 2020. اكسلسيور نار مهيله. ها لا. نار مهيله. راه يكون حتى هو تقريبا راه يمكن غير في la fin ديال 2024. المهم بعدا نكمل هذا لان خصني نكملو 12 track، وكما قلت غيتلاح كامل في سبوتيفاي. تقدر تدخل في الاستوديو نلوح شي حاجة ضروري وصافي. هادشي اللي كاين. وما لقيتينا مع الدراري، راه شفت الاغلبية ديال les commentaires. والله لا حصلتك بالله، اكون معي دابا الرضا كاع ما نتلاقاو. هذاك الشيء راه صدفة احسن. والله الا بنادم تيسول مهدي، بالله تيصيفطوا لي بنادم تيقول لي فين غبر المورفو، تنقول لهم هادشي راه لا واحد كيتخايل. عنده داك التليفون عظم، قول لهم وريهم هذاك عظم اللي ذاك العظم ما تكونيكتاج. والله الا باغي ندير هذه القضية وحق الله، حيت هاد الايامات vraiment كنت باغي نتفرج شي فيلم ولا ما عرفت شنو، لقيت راسي ما قادش نتفرج فيه، تندير هكا وكل شوية ترجع للتليفون، قلت ما حياة ما والو. آه والله الا. قلت غادي نسمي. انا كاع مؤخرا البلانات تفرجت فيهم مؤخرا، سواء افلام ولا documentaire ولا ما تتلقى راس فاش تجي تبي تذكر مثلا مع بنادم فاش شنو شفتي في هذاك ال documentaire par exemple، تلقى راسك انت تشوف هكا وتتكونيكتا، donc ما تصدق ما واكل. راه كتشوف المشكله، كتشوف بزاف البلانات في les vidéos اللي كتشوف في الانترنت، ما كتعقلش على بزاف د الحوايج. هذه هي كاع الكارثه، donc ما نافع والو. لا، ماشي تليفون عظم. لا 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 لا، التليفون نيت غير ما يكونش عندك واتساب. لا لا، كان في واتساب صافي، رجعتي لنفس الحال، رجعتي لنفس الحال. لا لا لا، واتساب انا ما تنديرش، ما عندي ما تنبغيش ديك نكون طالق واتساب ويجي شي message على خلاف، فهمتي؟ كنبغي تا ندخل ونشوف. ايوا bon مهدي، الله يسر. الله يحفظك اخي يوسف. شوفوا ان شاء الله عما قريب ديروا bye bye، ساعة سواتش هادي. ساعة سواتش يا حبيب الله شري. طيب كلنا نشري عظم الدراري، شهر ديال العظم. يلا السلام عليكم. الله شري توب. الله يحفظك. يلا غرض الله يحفظك. الله يحفظك يا brother. وهذا ما كانوا، تهلاو ونتسناو مورفين وراه غير الدنيا هادي.